بص يا صاحبي، عارف ان مرض السكر بيتصنف مزمن؟ بس خد بالك، ده مش معناه انك خلاص محكوم بالدواء طول عمرك. في ناس فعلا لما ظبطوا اكلهم ونزلوا وزنهم وبداوا يتحركوا سكرهم اتحسن والبنكرياس رجع يشتغل احسن، والكبد كمان بطل يطلع سكر زياده زي الاول. وساعتها الدكتور بنفسه هو اللي بدا يقلل الدواء وممكن كمان يوقفه خالص. طب السؤال هنا، ازاي نوصل لكده؟ في كذا نظام ممكن يساعدك، ومن اشهرهم اللي هقولك عليه دلوقتي. واحد، الصيام المتقطع. بتسيب جسمك شوية من غير أكل فيبدأ يحرق من الدهون المخزنة، وده بيخلي الأنسولين يقل والجسم يتحسن على السكر. رقم اتنين، الكيتو. أكل قليل كربوهيدرات عالي دهون صحية وبروتين. النتيجة، السكر بيقل ومقاومة الأنسولين بتتحسن، بس محتاج متابعة كويسة مع دكتور. في كمان نظام اسمه نظام الباليو. أكل طبيعي زي زمان، لحمة سمك خضار فواكه بسيطة، نو شوجر نو فلور نو جانك فود، وده بيقلل الالتهابات وبيخلي السكر ثابت اكتر. كل الانظمه دي هدفها واحد، نقلل الدهون حوالين الكبد والبنكرياس عشان الجسم يسمع تاني الانسولين، وساعتها السكر بيتظبط من غير ما تعتمد على دواء طول حياتك. بس ركز معايا في دي، السر مش اسم النظام، السر هو الالتزام. ظبط اكلك، اتحرك شويه، ولو حتى نزلت من 5 ل 10% من وزنك هتتفاجئ قد ايه جسمك بيتغير فعلا. السكر ممكن نتحكم فيه، الدواء مش حكم مؤبد. الأكل الصح والحركة ونظام يناسبك بيساوي حياة أهدى وسكر متظبط. دمتم بصحة.